عم تسبح، بس في ما حدا بفوت بالمي ابدا. عشاق الصيف في كل مكان، تحياتي لكم وحييكم من ألانيا، اجمل مدينه ساحليه في تركيا. نحن عم نحكي عن شواطئ رهيبه، عم نحكي عن شاطئ كليوباترا، عم نحكي عن جنه خضراء موجوده في الجبال حتقعدوا فيها وتنبسطوا فيها. لكن قبل ما نبدا الرحله وتعرفوا 5 شغلات اساسيه عن هالمدينه هي وشو المميزه مقارنه بانطاليا مثلا، مع انه هي قريبه فقط ساعتين، خلينا اخبركم اكيد عن بطل السفر. اول مرشد سياحي تفاعلي وين؟ في تركيا، مجاني، فيه خدمات حجز فنادق بشكل مباشر، وبنفس الوقت كمان فيه رحلات سياحيه. الجماعه موثوقين وكانوا تستخدمون، وبنفس الوقت ان شاء الله تكونوا تاخذوا احسن الخدمات بافضل الاسعار، والاهم افضل جوده. وخلينا نبلش الرحله وين؟ بألانيا الجميله الساحره. هلا اول شيء لازم تعرفوا عن ألانيا انه هي مدينه صغيره، يعني مدينه كلها على الساحل. هذا الشيء بيميزها عن انطاليا اللي هي المدينه تعتبر اكبر، اكيد فيها امكانيات اكثر، بس ألانيا اهدى، الطف، اجمل. الشغله الثانيه بالنسبه لألانيا السكن فيها هو يعني بالنسبه للسياح هي 3 مناطق رئيسيه. عندك كليوباترا، عندك منطقه اسمها سيتي سنتر، وعندك منطقه اللي هي اسمها بورتوكال بلاجي، وفي اماكن ثانيه سكن بس بتكون بعيده شوي. فبالتالي انت حتشوف هالاماكن هي الثلاثه هلا بالفيديو وتقرر على هدول الاساس. الشغله الاخيره بالنسبه للمواصلات، المواصلات بألانيا في باصات، ولكن صراحه ما بتحتاجها، يعني في تكاسي، لانه اصلا المدينه مثلا من بورتوكال بلاجي اللي هو اكثر مكان بعيد للسيتي سنتر بتمشي فيه 30 دقيقه. مثلا من سيتي سنتر لكليوباترا 15 دقيقه. في عندك نظام اللي هو التكاسي حوالي 50 ل 100 ليره، وعندك نظام انه تستاجر دراجه اللي هي دراجه هوائيه حوالي 50 ل 100 ليره باليوم كامل، وبتروح بكل مكان وبكل جمال. طبعا المميز فيها كمان مو بس بحر رائع وجميل، هذا الشيء يخلي كثير من الروس هون موجودين، ولكن كمان في عندها ميز انه في منطقه اسمها ديمتشاي حتشوفوها كمان شوي، عباره عن جنه خضراء في الجبال مع نهر بارد جدا، قريبه تقريبا 10 دقائق لربع ساعه. هذا الشيء ما بتلاقيه باي مكان ثاني في تركيا، جنه خضراء حقيقي. هذا كل شيء كله حتشوفوه الان، لانه انا حبيت اوضح لكم التفاصيل هي لانه المدينه غير معروفه بالنسبه للعرب كثير. شايفين هون البحر شاطئ كليوباترا، هذا هو هون الاوتيل بشكل مباشر على البحر مع اطلاله. حورجيكم هلا يعني هذا هو هون مثل ما شايفين الفندق بسيط جدا ولكن نظيف ومرتب ومكانه رهيب جدا. هون بتطلع بس المشكلة ما عنده اسانسير، وهي حتى كمان بيجي مع فطور بسيط، ولكن انا بقدر اقول عن الاوتيل هذا انه سهل ممتنع، يعني نظيف ومرتب وبسيط بنفس الوقت وسعره مناسب كمان. طبعا ما شوفوا يعني مثلا هلا هذا واحد من الاوتيلات هيك بيكونوا، هاي الحمام تبعك، هاي هون عندك الغرفة في مكيف. حلاوته هون شغلة انه مباشرة على البحر، انت هون مباشرة على البحر. طبعا انا صار معي شغلة، كنت عم بدور على خياط اسمه تيرزي بالتركي، وطبعا محسوبكم يعني تركيته على قده، وشوفوا شلون العالم بقى بلشت. يعني الصراحة كانت تجربة حلوة انه انت تحاول تعمل هذا الشيء. اي نعم بفهم شوية تركي، شوية كلمات بسيطة، ولكن قدرت اوصل للمكان عن طريق انه هني ساعدوني. فشغلة حبيت اقولها هون، لما يشوفوك بتحاول تحكي تركي كثير بالنسبة لانه هذا الشيء بيعني لانه كثير، وبالتالي بيحاولوا يساعدوك حتى لو بينت يابنجي، يعني يابنجي يعني غريب او اجنبي. بشكل عام هون الناس بألانيا الناس لطيفين. وهلا حوريكم هسه المنطقه هيك شلون الناس عايشين هون. هي منطقه سياحيه لانه قريبه كثير من شاطئ كليوباترا، مشيت 5 دقائق، ولكن الموضوع بسيط جدا ولطيف. شايفين هلا نحن هون هي
بالحواري، وهي حديقة جوا الحي الداخلي يعني. هاي هون محل ما بيعيشوا الأتراك نفسهم. مثل ما شايفين شلون الحياة هيك رايقة جدا، لطيفة هادية. هاي هون جامعة الحارة. بتطلع شوي لقدام بتلاقي اللي هو الاوتيلات، وبتصير بقى شارع شوي سياحي، ولكن بضل نفس الاجواء هيك. الحياة هيك تحسها رايقة وبسيطة بنفس الوقت حلوة، يعني ما لها مملة ابدا. شايفين شلون الامور؟ صراحة يعني من الاماكن الحلوة هون تسكن فيها، حتى لو اوتيلات، هي منطقة كليوباترا، لانه جنبك بحر، حي هيك جميلة، وبتدخل شوي للاوتيل لجوا. عندك هيك مثل منطقة حلوة كتير، يعني سواء عندك منطقة سياحية وعندك كمان منطقة سكنية للناس اللي هني اصحاب المنطقة. وشلون هاي هيك بقى الساندويش بتجي معلم، شي فاخر على الاخر، المنظر لحاله يتكلم. وهلا حورجيكم شلون الطعمة لما فعلا شلون تدوق هالموضوع هذا. هون اكيد صاحبنا اياد الله يعطيه الف عافيه، هو صاحب المطعم. الله يعطيك الف عافيه. اهلا وسهلا. فهون بقى فيك فعلا تغوص بالطعم. واحد صراحه من المطاعم الطيبه هون، والناس المشتهيه على الفرايد تشيكن اللي هو مثل نظام كنتاكي، وحاب تاكل سندويشه طيبه. صراحه هذا المطعم افضل من كنتاكي، وسعره يمكن مثل كنتاكي وارخص، وطعمته صراحه الكواليتي تبعه كثير حلو. اسمه تشيكس ميكس، هون موجود في ألانيا. والاحلى من هيك انه صاحبه عربي كمان. يعني صراحه واحد من الاماكن اللي لازم تزورها هون اذا جيت على كليوباترا في ألانيا، لانه فعلا الطعم لذيذ، والسعر هذا كله حوالي، عم نحكي عن حوالي 5 يورو بس. هاي هون هلا شاطئ كليوباترا يا جماعه، الشاطئ الشهير جدا على مستوى تركيا ومستوى العالم. مثل ما شايفين هون، يعني هذا هو الشاطئ عن قرب. شاطئ جميل رملي بالكامل، وفي حتى رياضات اللي هي السبورت. بالاضافه اكيد هون كمان عندك مثل ما شايفين شلون على مد النظر الموضوع. هذا كله اسمه شاطئ كليوباترا، هذا كله اسمه شاطئ كليوباترا. فلكم تتخيلوا شلون الموضوع صراحة كتير روعة، كتير جميل هيك تمشي وتستمتع. فعلا شاطئ يعني حتى أفضل من الشواطئ الثانية على فكرة تبعت ألانيا. فعلا هو الشاطئ رقم 1. شوفوا هالجمال هذا كله، هالبحر هذا، المي شلون شفافة وجميلة، والعالم تجي لهون تستمتع بهالشمس، تتشمس وتنحرق. ولكن صراحة الأمور فعليا كتير لطيفة وجميلة، واللاندسكيب بشكل عام مع صوت البحر مثل ما سمعانين رائع جدا وجميل. حتى في مثلا هون لعب طائرة ممكن نشوف. طبعا الشيء الحلو في الموضوع هو هون اخر شيء في شيء اسمه مغارة اسمها دلمتاش، هلا حنروح نشوفها. كمان وحدة من معالم المدينة، اخر او مثل ما بقولوا اخر كليوباترا اللي هو الشاطئ هذا. الشيء اللي لازم تعرفه انه هون بألانيا الجو بالظل كتير حلو، يعني درجة الحرارة 29 28، بس تطلع على الشمس حرارة قوية كتير وقاتلة، والشمس كتير قوية، فبالتالي واقي الشمس لازم يكون معك. الشغلة الثانية إذا أنت فعلا تتأذى كتير من الشمس، أخر رحلتك شوي أو طلعتك لل5 6، لأنه ما شاء الله هون بالصيف
تغرب الشمس الساعة 8:15. وهلا صار دور احلى شيء تعمله بالانيا اللي هو الطيران الشراعي او الباراجلايدنج. طبعا بامكانك تحجزه من انطاليا، بيجيبوك بسياره خاصه لهون لشاطئ كليوباترا، بعدين بياخذوك بسياره لفوق وبتطير، وبعدين برجعوك مره ثانيه على انطاليا. رحله VIP على كيفك. هلا هوريكم شلون الرحله وشو اوضاعها وشو حلاوتها. يعني صراحه البحر كثير مشجع والمناظر كثير حلوه وشيء فاخر على الاخر. هلا توجهنا للباص، هنطلع لفوق مباشرة. جبال بعد ألانيا، وهذا هو الفيو اللي حنطير على أساس نشوفه من فوق. هاي هون القلعة حتشوفوها كمان شوي. وهلا وصلنا هون على مكان الإقلاع. هذا هو مكان الإقلاع لما بتطير العالم. طبعا ما اخذت الرحله تقريبا حوالي 10 دقائق بالسياره. طبعا بيجيبونا العده معهم تماما، انت ما لك غير تجي وانت جاهز تعيش التجربه الفريده من نوعها على هيك فيو رائع. يعني شيء فاخر على الاخر. شوفوا طارت. هاي. وهلا بقى مثل ما شايفين شلون كل شيء جاهز. اعطونا الخوذ، سحبوا منا كل شيء سواء جوالات اغراضك كل شيء. لانه ليش؟ اوكي لانه هلا رح نبدا نطلع. ايوه شايفين شلون؟ run. Great, man.
Thanks, man. Bye. It was awesome. بقدر اقول يا جماعه انه الحياه من فوق مختلفه قوي يا جدعان، تجربه رائعه جدا ممتعه. بقدر اقول عنها ببساطه واحده من يعني احلى التجارب ممكن تجربها بتركيا، لانه صراحه شعور الطيران الشراعي مختلف. يعني انت بتطير طياره انت حاس حالك طياره في محركات، اما هون انت عم بتطير يعني فعلا بتشوف الحريه، بتعيش الحريه، بتعيش تجربه الطيران بدون اي محرك. يا الله تجربه شو حلوه، مناظر رهيبه جدا صراحة. من أحلى التجارب جربتها في تركيا فعليا، لازم تجربوها صراحة لأنه فعلا تستاهل. يعني ذكرتني بتجربة المنطاد في كابادوكيا. هذيك كانت تجربة مناظر حلوة كثير، بس ما في شعور طيران مثل هون يعني كل واحدة جو، بس اثنيناتهم من التجارب اللي راح تتذكرهم طوال حياتك. فالموضوع يستحق وبقوة وتهور. واحدة من الأماكن الجميلة هون اللي كمان ممكن تزورها بجانب شاطئ كليوباترا اللي هي مغارة دملتاش. حورجيكم اياها، تبعد تقريبا عن تلفريك حوالي 5 دقايق مشي. هاي هي اسمها دملتاش مغارسي ماراسي بقولوها هني. هذا هون آخر شاطئ كليوباترا، مباشرة بتتوجه لهنيك. طبعا بتسكر الساعة 8، فبالتالي يا دوب نلحق. هاي هون مدخل وهي هون الأسعار. 15 ليرة الدخلة و8 ليرات للطالب. أول شي حتحسه هون هو موضوع الرطوبة الشديدة وعالية وجوه جميل، ولكن واو شوفوا الجمال هذا كله صراحة. طبعا هذا هو هون شارحكم شو مميز بهالكهف اسمه دملتاش. الشيء المهم هون انه بسبب انه حرارة الرطوبة هون 98%، درجة الحرارة 22، فيها نوع من طبعا الجو تبعها مختلف، فيها هيك شيء كربوني، وبالتالي تعتبر مناسبة للناس اللي هنين عندهم بيعانوا من الربو الأزمة. فصراحة في شيء ظريف هون. شوفوا يعني شوفوا هالمناظر هي كلها، في مناظر حلوة صراحة في المنطقة. شوفوا فعلا مغارة، شيء فاخر، شيء جميل. واحدة من معالم ألانيا الجميلة. المدخل الرئيسي في هون لازم تكون تنزل على تمشي بشكل هيك وبتزحف تقدر تشوف هالجمال. يعني منطقة من المغارة ما بتقدر تدخلها إلا عن طريق إنه تكون على، شايفين كل الناس على ركبة، بس فعلا أجواء غريبة. وهي هون المارينا. كل ما بتقرب عند القلعة بتوصل لوسط البلد بتلاقي في حياة أكتر. هون حتى في أسواق مفتوحة. الشيء الغريب إنه بضلوا فاتحين لوقت متأخر بألانيا. هذا الشيء ما كان موجود لا بأنطاليا ولا حتى نقدر نقول باسطنبول. بأماكن تانية كلها بتكون مسكرة. يعني هي هون هلا حورجيكم الأسواق. هذا السوق بسيط جدا موجود عند الساحل تقريبا في وسط البلد. مثل ما شايفين الساعة 11:30 الدنيا شغالة، يعني بيبدأوا يقفلوا تقريبا على 12. ولكن بدي اياكم تشوفوا كمان هون كيف الأوضاع. يعني
شلون؟ فالدنيا هون شوي لا في حياة مختلفة هون بالليل. الوضع كتير نشط يعتبر. المدينة ما بتنام مبكر أبدا. شوفوا كل هالسفن هاي موجودة، صراحة جميلة جدا يعني. ما شايفين شلون الأمور مولعة. فالوضع مختلف هون عن انطاليا مثلا. مباشرة بس تخلص من هذا الشارع تروح على اليمين بتلاقي المحلات لسه فاتحة مثل ما شايفين شلون. هاي كلها محلات فاتحة، هاي كلها هون أسواق شغالة. لا صراحة هون الوضع لطيف جدا يعني. حتى اللي بيجي شايفين شلون الشارع شلون. يعني هون الناس شغالة رقص فوق وانت هون شغال عم تعمل شوبينج ووضعك كلوز يعني. طبعا هون اسعار باليورو بحطوها، ولكن دائما الاسواق الشعبيه هي شيء قابل للنقاش اكيد، والاسعار قابله للمفاوضه. هذا كمان شارع ثاني كله متفرع. هاي هي وسط البلد تبعت ألانيا. مثل ما شايفين ضلوا للساعة 12 ونص شغالين، وكله شغال، وناس عم تسهر، وناس جاي تشتغل، وناس جاي يعني صراحة الوضع هون لطيف صراحة من هذا الأمور. لا أجواء بهالشغلات هي يمكن منطقة صغيرة ولكن أجواء مختلفة عن أنطاليا. بقدر أقول أحلى بالداون تاون. نيكي بس مدينة قديمة، هون لا أسواق وعندك حياة موجودة. شوفوا لسه هذا كله كمل. شوفوا هون هذا كله السوق، وهذا السوق الشعبي تبعهم، هذا السيتي سنتر. بتلاقي كل شيء بدك اياه هون. طبعا الشيء لازم تعرفوه يا جماعة انه ألانيا باختصار هي مدينة السباحة والسواحل. مدينة كلها قائمة على الساحل. فهلا حوريكم واحد من السواحل اسمه الشاطئ البرتقال، بالاضافة كثير شواطئ فيها. فبالتالي هذا الشيء بخليها مدينة كثير مميزة للناس اللي بتحب البحر والاستجمام. مثل ما شايفين هاي الشوارع تبعتها كثير رايقة، مواضيع جدا كثير حلوة وبسيطة. المدينة بسيطة جدا.
الشط قدامك بشكل مباشر، مفتوح للعوام كلهم. تجي بتقعد تسبح، سباحة حلوة على فكرة، المي منعشة هون لطيفة. الشاطئ رملي، في شوية حصى تحت في المي رأسا يعني على فكرة ما فيها تدرج كتير، لا رأسا ما بتصير تغمق بسرعة. مثل ما شايفين هاي هون كلها هاي ألانيا، هاي هون كمان هاي ألانيا، هون سيتي سنتر، هاي القلعة مكانها. فتقريبا عبارة عن ساحل متكامل وكلها حواليها المدينة، وهذا الشيء بميزها صراحة من ناحية انه كتير بسيطة وحلوة وبحرها حلو وبنفس الوقت رائعة جدا. هذا هو الشارع الرئيسي تبع ألانيا اللي هو المحاذي بشكل مباشر والموازي للبحر. مثل ما شايفين يعني هي تقريبا كلها بتمشيها بحوالي ساعة ونص إذا أنت بقى فيك حيل المشي. طبعا في كمان شغلات حلوة هلا حورجيكم إياها موجودة، طريق خاص للمسكليتات، هاد فيكم تأجروا مسكليتات حتى، وفي ألعاب هلا حورجيكم إياها. هاي مثل ما شايفين نوافير موجودة. عندك كمان هون التزلج مثل ما شايفين ورا، يعني في نشاطات حلوة على الساحل هون عندهم، كافيتريات، ألعاب أطفال، هاي كلها طبعا بتكون مجانية. طبعا الشيء اللي لازم تعرفوه حتلاحظوه مباشرة بالفيديوهات انه ألانيا فيها كمية روس كتير، لانه مثل ما شايفين شمس وبحر ومدينة تعتبر رخيصة وحلوة ولطيفة. حتى كمان عندهم شغلة حلوة هون اللي هي هاي طاولات البينج بونج من الحكومة، بتجيب المضرب تبعك وبتلعب هون مباشرة. حتى هون هذا جيم هوائي. هذا محل تأجير مسكليتات تقريبا اليوم ب50 ليرة والساعة ب25، تاخده يوم كامل. طبعا المسكليت بكفيك والزيادة هون بألانيا. هذا هو هون المول الكبير تبعهم اسمه ألانيوم، فيه براندات عالمية وفيه تسوق، حتى فيه مطاعم فوق، يعني يعتبر ظريف وخفيف ولطيف وجميل. فيه حتى كارفور كشوبينج. طبعا مكانه مقابل تقريبا شاطئ البرتقال، يعني اسمه ألانيوم، بيطلع لكم باشتغل جوجل مابس. هذا هو المول هون مثل ما شايفين، هو ميني مول هاي كارفور، بس صراحة يعني اتوقع مكفي وزيادة حاجات الناس. شوفوا كيف هيك ملزوق في بعضه، كل شيء موجود هيك، مستغلين كل زاوية وكل متر تقريبا. ولكن بضل شيء اضافة نوعية صراحة للناس اللي حابة تجي هون وقعدت، لانه المدينة صغيرة فاكيد بدها مول صغير كمان. هذا بوينير تبع البراندات هون، فنوت باد. هاي هون بقى الساحة اللي فوق ساحة المطاعم، يعني تقدر تقول فيها تشكيلة منيحة من المطاعم، والأسعار أكيد بتكون نوعا ما مناسبة. هاي 64 ليرة اسكندر كباب، سندويشة ب40 45، في برجر كينج حوالي 50 ل 70 ليرة، ولك أن تختار ما تريد وتحتاج. ولكن بقدر أقول إنه إضافة جيدة لهيك مدينة صغيرة. طبعا اذا في شيء بدك تعمله وجيت على ألانيا غير البحر، هو تروح على شيء اسمه التلفريك، والتلفريك يطلعك على فوق القلعه. هلا حوريكم التفاصيل بالضبط وليش لازم تروح. هاي هون الاسعار، 85 ليره رايح جاي، او بتقدر تقول انه طريق واحد 75 ليره. طبعا هي الاسعار اللي على اليسار هي الاسعار تبعت الاتراك. طبعا هذا هو هون التلفريك امامكم تماما. أول مرة أشوف يعني مكان تلفريك على الشارع. هذا هو الشارع وهذا هو التلفريك، والله شيء عجيب يا ألانيا. شايفين هاي التيكت هون، ولا هون صافين على الدور مثل الحبابين.
هلا بدنا نروح نحضر الغروب فوق. طبعا بفتح الساعة 9:30 الصبح وبيسكر الساعة 11 بالليل. Lasikoppi tämmönen, tai lasikoppi, lasia. Olisi nopeasti alhaalla. Mutta sitten ei kovin monta كله يعتبر بداية شاطئ كليوباترا. Niin. Niin, mutta loppu. هاي بعد ما وصلنا هلا رح نتجه بقى ندخل على القلعة، ولكن أكيد عندك إطلالة كتير حلوة. طبعا بدي أقول لكم شغلة مهمة، إنه بإمكانك تطلع لهون مشي على فكرة بنفسك، ولكن حيكون صراحة متعب شوي لأن الطلعة حوالي 3/4 ساعة. طبعا بضل مثل ما حكينا بضل فاتح من 9 الصبح ل 11 بالليل، ولكن كل هاد وعلى فكرة التلفريك رحلته كلها على بعضها حوالي 3-5 دقايق مو أكثر. طبعا لسه نكمل لفوق. هذا الفيو على كل ألانيا مثل ما شفتوا شلون هون السيتي سنتر. هنيك صار شاطئ البرتقال، على اليسار هو كليوباترا. مدينة كلها على الساحل باختصار يعني. يا عيني على المناظر الحلوة. ما شفتوا هون تعتبر هالمدينة هي معقل الروس، كلها روس وأوكرانيين بشكل كتير كبير. طبعا حتى هون في مثل كافيه او مطعم او بار موجود. هاي شغلات للشراء اكيد يعني اسعار سياحيه بقى، ما بدك تحكي عن الموضوع. وهذا هو الفيو كمان موجود في كل مكان. فعلا بتحس حالك ماشي على العصور القديمة. الشيء اللي حتلاحظوا انه القلعة هي ما كانت عبارة عن قلعة فقط كحراسة، هي عبارة عن مدينة كمان فيها جامع. فمكانك تشتري مي، تشتري شغلات عصيرات، اسعار صراحة حتى لو سياحية بس رخيصة. 5 ليرات عصير برتاح او 15 ليرة، يعني ما يقارب 1 يورو. طبعا هم بحطوا لك اسعار باليورو. مثل ما شايفين كلهم سياح. مثل ما شايفين هذا جامع موجود في القلعة، وهي بيوت شكله في ناس لحد الآن ساكنة. اسمه الجامع السليمانية. خلينا نشوف الجامع من جوا ايش راح يكون. هاي الجامع شوفوا شلون كان هيك لطيف جدا وبسيط وصغير، لكن انتم شايفين صوت الصدى واضح انه مجدد بشكل واضح. انا مستحيل كان عندهم هذا اللون الابيض ايام زمان مثلا. بس يعني شيء جميل. شيء رائع، شيء حلو كمان. طبعا هون دائما الجامع بيجمعوا حمامات ووضوء، فبالتالي موجودة. تخلص من الجامع هيك وبتكمل تستكشف القلعة. هاي هون قبور أهل المنطقة. الظاهر كان في منه الناس كبار، لأنه هي علامات الموجودة على القبر بتكون نوعا ما للشخص. وهذا كان باشا، هذا كان شيخ. هي كلها. السلام عليكم دار قوم المؤمنين، تسابقون نحن
هاي هون عندهم شيء حتى كمان اسمه الاولد بازار تبعهم، بس يعني ابدا ما له اولد. منطقة سياحية بامتياز عشان تكون بالصورة، بس يعني مناطق هيك صغيرة ظريفة، ما في شيء سبيشال صراحة لأنه كله مجدد. ولكن يعني هيك كانت أيام زمان البازارات، مثل ما شايفين خان كامل وفيه محلات صغيرة أو خانات صغيرة. ظريف والله، شيء لطيف. طبعا انت طوال الطريق حتلاقي هالخريطة هاي عشان تقول لك شو في أماكن تشوفها. فهلا نحن لسه مكملين لنطلع لجوا فوق على القلعة لفوق. فمثل ما شايفين في مشي مزبوط داخل القلعة، يعني مو موضوع صغير. حتى في بيوت مجددة، ناس عايشين هون لحد الآن. شوفوا لها الأزقة الجميلة هي تبعت أيام القرى أيام زمان. مثل ما شايفين هذا الطريق كله نحن طلعنا من هون من تلفريك، هذا في الطريق تبع السيارات هون. طبعا هون كمان في مدخل للقلعة عشان تدخل عليها من الأساس. فالناس اللي معها سيارات بتطلع مباشرة على القلعة لهون، ما في داعي تمر بالقرية اللي شفناها قبل شوي. طبعا القلعة إلى دخلة خاصة فيها، وهي عبارة عن متحف. الدخلة بحوالي 50 ليرة تركي. طبعا إذا معك بطاقة اللي هو المتاحف بتدخل مجان. هلا دخلنا على القلعة الرئيسية. هاي القلعة قبل مئات السنين يا جماعة كانت عبارة عن منطقة حيوية وفيها ناس وكان في حروب وقصص. الآن أصبحت مزار سياحي. شايفين شلون التاريخ؟ هاي كانت أتوقع الموفية السفن. والله شيء جميل صراحة. شوفوا شلون هاي هي القلعة. هاي كانت كنيسة هون مثل ما شايفين. هاي هلا الإطلالة رح أورجيكم إياها عن قريب طبعا، ولكن شوفوا شلون كانت الحياة. يعني صراحة شيء يشكروا عليه، حتى أصحاب الاحتياجات الخاصة لهم مصعد خاص عشان يطلعوا لفوق. صراحة شيء جميل. لو طلعنا لفوق هلا هاي هي الفيو هون على كل ألانيا. كوربان الفيو بيستاهل يا جماعة. هاي هي الأرمة المشهورة هون I love ألانيا. شوفوها. ونحن بقى حنطلع لفوق لمنطقة اسمه دربت الأرنب. وهلا وصلنا تقريبا لهون للمطعم مع صاحبنا هون إياد الله يعطيه العافية. طبعا هون شايفين وراي هذا هو الست تبع ألانيا. فهني صاير مثل منطقة في على النهر ماشي وفيها مطاعم. وهلا حنشوفه بالضبط. المطعم مفترض شكله مرتب، وهلا حنشوف الترتيب شو حيصير. ما شايفين مطاعم ضخمة. ممكن تجي لهون حتى تسبح بالنهر بشكل مباشر مثل ما شايفين. أول شيء ورجيكم النهر هون شايفين. فأنت فعليا بتقعد فوق النهر بشكل مباشر.
يا سلام يا سلام على الطبيعة الرهيبة، جميلة جدا. ممكن تيجي يوم كامل تيجي وتسبح، مثل شايفين هاي هم كمان نطة. لعب شوفوا شلون تدخل هون كلها مي، فبالتالي تشيل الشوز تبعك وتدخل بدون اي نوع. تعال نشوف المي شلون. يا الهي المي باردة، درجة حرارتها حوالي 20 ترى يا جماعة، مع انه الشمس حارقة بس مي باردة باردة. واو منعش. شوف الفيو. واو يا الهي، والله مطعم ضخم يعني صراحة. شيء ظريف، أجواء رهيبة جدا. بعد ما رجعنا كل مكان هلا صار موضوع القعدة. هاي هون أنا بالشيخ إياد هيك، وهذا الفيو تبعك بالكامل. أنت قاعد على النهر، هذا الجمال هذا كله. واو شيء جميل. هذا هو هون المنيو. طبعا عندهم شيء اسمه سوبريم كهفالتة للشخص الواحد 175 ليرة. في طبعا كل شيء اللي بدك اياه بتلاقيه، سلطات، حتى بدك تيجي تتغدى هون في موجود عندهم. بس الاسعار سياحية صراحة. يعني مثلا هاي اسعار الاكل مرتب، الكفتة مثلا 120، عندك الأضرن كباب 120، فبتقدر تقول الأسعار تقريبا. المنتار البفتيك ب 300 ليرة، يعني أسعار تقدر تقول تقريبا دبل الأسعار الموجودة في المدينة، ولكن الفيو صراحة مميز. هلا طلبنا وحنشوف شو حيصير معنا. حط رجليك بالمي يا ويلي، مي باردة. وهي هون العالم كلها عم تسبح، بس في ما حدا بطول بالمي ابدا. ترى الغمق اكثر من 3 متر في المنطقه هون. كله بينزل تقريبا غطى ابو دقيقه بينط بيطلع لبرا. حتى في العاب مائيه شايفينه على السريع كله بيطلع. بس فعلا المي بارده ومنعشه بشكل رهيب. هذا هو الفطور، وهذا هو الفيو، ويا عيني ويا ليلي. هاي هون كمان عندكم ألعاب أطفال صغار، يعني كمان عشان اللي بده عشان أطفاله، يعني تقدروا تقولوا مكان ملائم لكل العيلة ولفترة طويلة. نحن عم نحكي ممكن تقعد فيه 6 ساعات 7 ساعات بالراحة. حتى كمان عندهم هون مثل مسبح كامل، غير موضوع اللي هو النهر تحت. شيء ظريف وشيء فاخر على الآخر، يعني يوم كامل يوم كامل. بعد ما خلصنا تقريبا بقدر أقول إنه التجربة كانت كتير حلوة. دمشاي واحدة من الأماكن اللي حتغير نظرتك على الجنوب التركي، وتعرفوا إنه في أماكن خضراء جميل، مو بس بحر، أجواء جميلة وأنهار وصراحة بنقضى فيها يوم كامل، لأنه كمان بتسبح وفي ألعاب للأطفال. صراحة تجربة جدا ممتازة، ولازم فعلا تجوا عليها إذا أنتم يعني في بالكم فعلا تعيشوا تجربة غريبة بمكان ما بتوقع انه يكون موجود، في مكان جنب البحر والحرارة. لا هون كله جو مختلف. يلا بقى طلعنا شوفوا شنو الشلالات الموجودة على الطريق. شوفوا كيف حتى في اماكن تانية، يعني مو بس مكان واحد في المنطقة، منطقة معروفة جدا انه هو عبارة عن نهر فاتحين عليه مطاعم كتير على الطريق. فمثل منطقة يعني خاصة بالصيف بتكون كتير. شوفوا شلون هذا نوع تاني مثل البيوت فوق النهر، ففي خيارات كتير وكل واحد له جوه الخاص، وطبيعة غناء في كل مكان. ما كنت اتوقع ابدا انه الاقي منطقة انطاليا هيك طبيعة وهيك وضع صراحة.
شكرا باشا اياد على المساعدة وعلى الرحلة الجميلة هي. حبيبي الله يسعدك. وهون بقى هلا مع الباشا اياد راح ياخدنا بقى على واحد من المناطق اللي ما بيعرفوها الا اهل البلد الشاطرين. واحدة من المرتفعات الحلوة الموجودة في داخل مدينة ألانيا، وبتعطيك الفيو الساحر اللي يمكن كتير سياح ما بيعرفوا عنه. وهي الشغلات المميزات اللي ممكن انت صراحة تستفيد منها لما تعرف حدا من اهل البلد. شوفوا شلون هلا هي كلها هون مدينة ألانيا، ولكن هي الأحياء السكنية. يعني هون الناس بتعيش مثل ما شايفين، الخضار في كل مكان والأجواء مشجعة، وإلى صراحة تراس كافيه وكله لفوق. والله ألانيا تحتوي الكثير من المفاجآت. هاي هي الأرمة المشهورة هون، I love ألانيا. شوفوها. ونحن بقى حنطلع لفوق لمنطقة اسمه دربت الأرنب. هلا بقى وصلنا للمكان. الأول شيء لازم تعرفوا إنه هذا المكان عبارة عن حديقة حكومية، يعني تابعة للدولة، يعني لا عليه دخولية ومخدم، بس تعال وانبسط. شايفين هلا هذا هو هون الحديقة، هي تابعة للدولة. في واحد من أجمل أماكن أنطاليا، حتى هون في عندك ماركت، في عندك كافيهات بسيطة. وهلا بقى حندخل نشوف الفيو شلون حتكون. جاهزين؟ جاهزين؟ يلا. هذا الفيو بالكامل على كل ألانيا. هاي هون اللي هي القلعة، وهذا هون كله البحر. هون عندك كليوباترا، وهون بقى المارينا وسط السد. واو، شوفوا هالحلاوة هي كلها، يا إلهي. هذا كمان هون مطعم على مستوى، وهي هي الفيو تبع هذا المطعم. روعة روعة، حتى في عندهم زبلاين كمان موجود هون. شي رائع، شي جميل.